كامل المعاني وصلت يا حبيبي. معكم بالعيدي أمينة المكلفة بالاتصال في شركة بيمو. رانا متواجدين هنا في la foire internationale، تلقاونا في ال pavillon U. رانا جبنا لكم كامل المنتوجات تاعنا وزدنا درنا لكم une animation culinaire مع الشيف وسيلة، وين راح تحضر اشهر الوصفات والمنتوجات تاعنا. مرحبا بكم، ارواحوا تذوقوا. كيما شفتوا la première recette، الوصفة الاولى كنا درنا des truffes، des truffes هي la ganache au chocolat، وحطينا les cookies جدد اللي راهم نجيبو هذه cookies surtout produit جديد اللي راهو بزاف، حطيتو وخلطتو مع la ganache. Donc واش راح ندير؟ الوصفة الثانية رايحة ندير milkshake. milkshake عندنا الشوكولا، اي شوكولا، عندهم هاد النوعين من الشوكولا، ميكسيوهم مع الحليب بارد et les glaçons، les glaçons اذا عندكم bien sûr، وال cookies يجي هايل. الا عندكم banane ولا كاش fruit نقدروا ناكلو، sinon نقدروا نستغناو على les fruits تاعنا. يلا donc راح نميكسيو هنايا واش راح نحطو وشنو بدون سكر، parce que عندنا الشوكولا راهي sucrée، les cookies فيهم السكر. انا دائما ضد الحلويات ولا les jus ولا يكونوا trop sucrés، donc ماذا بينا على صحة الانسان. عندنا les cookies، عندنا الشوكولا والحليب درتو bien راهو bien froid بارد، رايحين ميكسيوه كامل بال blender ولا le bras mixeur. يلا bien sûr كي يكونوا عندكم ضياف تحطوهم في الكؤوس، تخلوهم يبردوا وديكوريوهم ب la chantilly من الفوق، تقدروا les fruits كيما حبيتو نتوما حسب الذوق. voilà هنا هاي شوفوا كيفاش جاي هذا، انا j'ai trop aimé دقتو تجي caramélisé هايل بزاف بزاف. نحطو هنايا، نحطو الحليب et ال cookies. يلا حطي لي هنا في donc ونميكسيو وصفه سهلة ماهله. سميرة تي في اعتزلت. لا لا انا يعيطوني نشوفوك على والله غير نجي، راني في الصباحات. شكرا شكرا، راني في الصباحات. voilà donc الله يسلمك مدام، يسلمك. راني متواجدة في الصفحة تاعي. donc عندنا ال cookies، oui زيد شوية c'est bon. هنا عشوائي كيما حبيتو، كيما حبيتو تحطو. ما بغيتش الجوز واللوز، مانيش حابة نقول لكم les amandes effilées torréfiées ولا les noix torréfiées، لا لا كيما حبيتو. ال mini cookies هايلين بزاف بزاف بزاف. ومازال وصفات pendant 5 jours، رانا متواجدين هنا من ال premier حتى le 25 لحد ان شاء الله يكون dernier jour، وتكون واحد la surprise ماذا بيا تكون معايا، هي تكون معايا الاخ الفضيل الصحفي المعروف، ربي يحفظك. donc هنا راح نديرو les cookies، هاكي شوفوا كيفاش هايلين، وميكسيوهم كامل. نعم زيد شوية sinon ملاح للاطفال، surtout الدراري اللي ما يحبوش بزاف الحليب نقدروا نقلقوا لهم. انا نحب بزاف نقلق الدراري صراحة. يلا نحب كاع ترى كيفاش قلبي les bébés حيلي. حطيت ميكسا كاع ديك الشوكولا وتميكسا البسكويت تاعنا راهو tendre. voilà تقدروا تقولوا شغل تشوخه ساعدتكم. عطيني لا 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 bien sûr نسبقو اخينا وصديقنا. عطيني هاي préparer. يلا sûr الشرف، سمحولي صديقي. هاوليك نقدروا هنا كي يكونوا صحتك، كي يكونوا كيسان كبار نقدروا نديكوريوهم ب la chantilly. تجي هايلة بزاف بزاف بزاف. donc انا رايحين نوجدو كاع نعمرو شوية شوية شوية، دوقو وعطوني رايكم. Les hôtesses. biscuit، عندنا الشوكولا وعندنا الحليب بلا sans sucre البنات، sans sucre. هكا روحوا لي منا تبدي mixer. يا كامل المعاني وصلك يا حبيبي.